السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم غنحضر معكم العجينة ديال طاكوس، راه كتجي زوينة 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 بزاف وما كتهرش. كما كتشوفوا في الفيديو هانتي كنطويها كما بغيتي طويها، ما كتهرس لك ما كتقطع لك ما حتى حاجة، راه كتجي خطيرة وزوينه بزاف. خليكم مع الفيديو ومع المقادير. هنايا عندي جوج معالق ديال الحليب نيدو، عندي واحد المعلقة كبيرة السكر، شوية د الملحة، واحد نص كاس ديال الزيت المائدة، وواحد الخماره ديال 8 غرام. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين، نص كيلو الطحين كنبدا نضيف له داك القوام هذاك، جوج معالق ديال نيدو، حليب نيدو. اللي ما عندوش غبرة يضيف يعجنو بالحليب، حليب عادي، ما تعجنوهش بالماء، عجنوه بالحليب عادي. فعاود داك جوج معالق ديال الحليب غبرة. المهم كما كتشوفوا خويت داك العناصر كاملين، زدت عليهم داك نص كاس ديال الزيت، كتبدا تبسبسو الطحين وداك العناصر كاملة مع داك الزيت بحال هكا، كتبسبسوهم مزيان. من بعد كتبداو تضيفوا الماء شوية بشوية. المهم الخليط ما يكونش جاري معاكم، ما يكونش قاصح كما كتشوفوا في الفيديو. الماء ما يكونش سخون بزاف، يكون يلاه دفيتوه شي شوية وصافي. راه ما كيحتاج اخوتي لا خميره لا والو، من غير الخميره ديال الحلوى، ما ديروش الخميره ديال الخبز. بحال هكا كتبقاو كدلكوه شي شوية بحال هكا، المهم شي 5 دقائق وصافي. من بعد كتبداو تشكلوه بحال هكا كبيرات صغيورين. المهم الحجم اللي بغيتو نتوما، واش بغيتو طاكوس ديالكم يجيكم كبير اولا يجيكم صغيور، الحجم اللي بغيتو. انا الصراحة درتهم صغيورين شوية حيت بغيتو يجيني صغيور. الا بغيتو تكبروا اكثر من هكا يمكن لكم تكبروا. المهم هاد الكمية ديال نص كيلو عطاتني 11 حبه، خرجت لي هنايا 11 ديال الكويورات. المهم بحال هكا كنشكلوهم كويورات بحال هكا وكنحطوهم يرتاحوا. المهم قد ما ارتاحوا راه كيجيو مزيانين. هنا راه خليتهم شي ساعة ونص ديال المكانة وهما كيرتاحوا. من بعد راني بديت كنشكل فيهم بحال هكا، كتجيبوا شوية ديال الطحين كترشوه وكتبداو تطلقوا الكويره ديالكم. كتجيبوا المدلك بحال هكا كتبقاو تطلقوه اخوتي، يكون رقيق ما يكونش غليظ باش ما تجيكمش العجينة ديالكم غليظة وتجيكم بحال الخبزة. بحال هكا كتبقاو تقلبوا وتشقلبوا وتطلقوا بالدلاك وترشوا الطحين باش ما يلصق لكمش في الدلاك بحال هكا. كنتمنى الفيديو يكون شارح راسو. هنا انا تقريبا طلقت نص الكمية عاد بديت كنطيب فيه باش ما يزربش عليا، حيت مع الطياب دغيا كيطيب الصراحة بالزربه كيوجد. صافي كتحطوه كتبقاو تقلبوه من هنا ومن هنا، صافي حتى كيكون وجد معاكم. مع راه ما كيطيبش بزاف، خصكم تخليوه شي شوية. المهم كيشد راسو كيتحمر واحد شوية وصافي، ما تخليوهش يطيب بزاف باش ما يقصح لكمش ويبدا يتهرس لكم ملي تكونوا كطويو طاكوس ديالكم. هنا خوتي درت المقله تسخن واحد شوية وبديت كنطيب فيه، راه دغيا كيطيب. المهم على نار تكون متوسطه، ما تكونش قليله باش ما تيبسولكمش، وما تكونش مجهده باش ما تخطفولكمش، تكون متوسطه النار. كتبداو تحطوا بحال هكا الخبيزات ديالكم في المقله وكتقلبوا وتشقلبوا على ما كيعطيكم داك اللون شوية مذهب صافي، وكتحيدوهم وكتحطوهم على شي منديل وكتغطيهم بالبلاستيكه باش ما يقصاحولكمش الخبيزات ديالكم. وراه كيجيو زوينين بزاف وتعمروهم بالصحة والراحة. وكنتمنى من الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم التشجيعات، والى عجبكم الفيديو شاركوه مع الاصحاب والاحباب ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله، بسلامه عليكم.